احنا جينا لواحد الموسم، واحد الوالي الصالح كاين في سوس في المملكة المغربية، في حدا تيزنيت، كيقولوا ليه سيدي احمد وموسى. يا سيدي احمد وموسى جينا للزيارة. يا سيدي احمد وموسى، يا الوالي ديال الله سبحانه، الوالي الصالح، جينا بغينا نزورو الا قالها الله سبحانه الا هو. يا راه جينا باش نشوفوا الزاويت ونشوفوا الناس مزيانين هنا، الناس كرامة، الله يعمرها دار. تازروالت كاينه في جهة تيزنيت. يا الخوت، هاتي الوالي الصالح جينا نزورو، الله يقبل الزيارة لشي واحد. جينا نترحمو على هاد الوالي الله يرحمو. اشكو اي واحد كيتساليك الزيارة، الوالدين ديالك خصك تزور لهم وتدعيهم، الاصدقاء. كانت الزيارة زوينة. حنا جينا باش نزورو، يا نشوفوا القبة فين كاينه هنا. ها خوت، يه تازروالت كيجيو ليه الناس من المملكة المغربية كلشي، من اي جهة كيجيو، من الدار البيضاء كيجيو، من فاس كيجيو، فين ما في اي مدينة كيجيو ليها. هذا الموسم كبير تبارك الله ومعروف بزاف، كيجيو ليه الناس في اي من جهة. يا كيزورو، كيجيو لهذا الوالي الصالح، كيزورو وكيدعيو. يا وكانت دعوة الخير راه زوينة، قال لك النية وبالنية والحاجة مقضية، اللي ما عنده النية واخا يتعاشر مع الانبياء. الخوت راه الموسم زوين، كيجيو ليه الناس في اي جهة، يجي بنادم ويتكل على الله ويدير الزيارة للوالي ويطلب الله يرحمه ويطلب الوالدين ديالهم الرحمة ويطلب الجميع المغاربة الرحمة. حنا كنشكروا المغاربة فين ما كانوا، من طنجه الى الكويره، كنقول لكم مرحبا الخوت ديالنا. هاني في الموسم ديال تازروالت، الموسم ديال تازروالت كاينه في جهة تيزنيت. يا كنشكركم بزاف، كاينه في المملكة المغربية. كنشكركم الاخوان، كنقول لكم مرحبا بكم. الحمد لله الموسم عامر تبارك الله، عطا الله بنادم تبارك الله. راه القبة ديالو تبارك الله، راه شتيه، عطا الله بنادم تبارك الله في المسلم عامل الواد، عطا الله الخير، عطا الله المملكة المغربية، عطا الله فيه الخير. اللي بغيتي كاين، كلشي كاين. كما قال ليه المجدوب، قال ليه الماكلة في الجامع، الجوع ضرني، الكساوي في الاشكال، الحفا ضرني. يا قال ليه الكساوي في الاشكال، العرا ضرني، الصباط في الاشكال، الحفا ضرني. يا الخوت كنشكركم بزاف الاخوان ديالنا، كنقول لكم مرحبا بكم. احنا في تازروالت، تازروالت الموسم ديال سيدي احمد وموسى، كيجيو ليه الناس في اي جهة، الناس كرماء والناس مزيانين، وهنا الدنيا زوينة بزاف. يا عندك الفلوس غتاكل، ما عندك الفلوس غتاكل، كلشي الحمد لله في المغرب زوين الحمد لله. الله ينسلم عليك ديالنا، الحمد لله. الله سيدي زوينة الوقت، الله الا بخير الحمد لله. هذه هي الزاوية ديال سيدي احمد وموسى، سيدي احمد وموسى. سبحان الله، ما بغيتش نصور بزاف عباد الله، كاينه تما بزاف بنادم، وكان شوية د الاحترام، اشكون بنادم، حنا كنصوروا غير بعض داكشي، وكان الحمد لله. ها هي هذه شتيه، هذه هي الزاوية ديال تازروالت شتيه، الحمد لله على كل حال. الله يا سيدي الا بخير، الله يكبر بكم الخوت، تبارك الله عطا الله الخير. ها هاد الناس الله يعمرها دار سيدي، والله يا سيدي الا الناس مزيانين محافظين، الناس زوينين وكيتهلاو في الضيف، الضيف كيتهلاو فيه الحمد لله. لا اعادات ديال المملكة المغربية، الناس كرامة والناس الله يعمرها دار، واللي جا الله يعاونو، اللي جا على شي غرض الله يقضيها ليه، هذاك الشيء اللي كاين. اللي جاب قال لك النية وبالنية وحاجة مقضية، بنادم غادي يتكل على الله. الله الا زوين هنا تبارك الله، عطا الله بنادم تبارك الله، عطا الله الخير، كاين لهنا والامان والناس مبرعه الحمد لله، جايين للزيارة ديال هذا الموسم. يا كنشكركم. هذا الموسم سيدي احمد وموسى، كيقولوا لي سيدي احمد وموسى، يه كاين في هذه الجهة معروف هو مزيان سيدي احمد وموسى. كانوا الناس قدام هنا كيجيو كيتزوجوا كيديو العيالات هنا واحد المدة، يا كيتزوج. دابا ما بقاش داكشي، كانوا يد لي بكري القدامى ملي كتخصو شي واحد شي مرا ولا شي حاجة كيجي لتازروالت. كاينه واحد الشجرة هنا يد لي واحد الشجرة كبيرة كيقولوا فيها العيالات والعبيد، ملي كان يد لي قدم يا. ودابا الحمد لله الوقت زوينة الحمد لله. شكرا.